بضلوعي بضلوع كون السحق كون انت بخير بضلوع كون السحق كون انت بخير ذيك الخيول اشجابها على ضلوعك من خنقتك طار الهوى اش ما ينجاب اش ما شفنا ما ينردد بموضوعك عمي الدرابين اللي ما بيها اعلام وعاشور اسود بي بخت بشموعك لو ما نعرفك لو ما نعرفك كان نسينا الثورات وشاطفت عين الما بجت لدموعك شرد اقرا منك شرد اقرا منك وانت كلك تاريخ ولو رايد ابكي اتذكرك يا لجمي ولو رايد اتفاخر بطفك احتار والطفل عبد الله عندكم زلمه عباس عباس عندكم يسوى 600 جيش اش ما منك شفيوه قاعد تطيح النجمه يختنك طيف العين لو ماكو حسين العباس زينب اجت وطت كلمه قالت اش ما دار الزمن واحتاريت الهوى ما مريشتك ما شمه قالت اش ما دار الزمن واحتاريت الهوى ما مريشتك ما شمه عمي القلوب والما تحير بطاريك عمي القلوب والما تحير بطاريك والما بجالك ما تشمل الرحمه هو انت لو ما حبكم الدنيا تضيع مثل الندى الطاح بنهر شي لزمه ولو ما زهيرك ما عرفت الصحبان ومن عابسك قلت العقل مو نعمه من دم رضيعك بالعلم ثق شكيت الجاذبيه شلون عبر الدمه لو ما زهيرك ما عرفت الصحبان ومن عابسك قلت العقل مو نعمه من دم رضيعك بالعلم ثق شكيت الجاذبيه شلون عبر الدمه اصغر تفاصيل الخيم بيها اعجاز لطيور لطيور فوق خيامكم ملتمه والخيم زينب ما تقرب اي طير من ريشه العباس قال انزحمه هو انت لو ما حبكم الدنيا تضيع مثل الندى الطاح بنهر شي لزمه واخيرا رسائلنا الكذب وذنوبنا الكثره هذن كلهن اسهام وطاحن بصدره رسائلنا الكذب وذنوبنا الكثره هذن كلهن اسهام وطاحن بصدره من يلقى الفراغ يصير زلمه الصوت الضماير تنشره ومن كل شي تتبره من يلقى الفراغ يصير زلمه الصوت الضماير تنشره ومن كل شي تتبره ومن قلنا له اقدم اقدم يا امام النور فززنا الظلام وطيح القمره وبدينا الضوء بشط الغروب وطاح وكتنش كم حلم ماله حقي فسرع عبد الله حلم ما جاس عين حسين ما جاس عين حسين فز نحره بسهم يستحقر الجمره صغير من دين حسين للتابوت شفن ما عند لفه بغتره الخضره لما نوسده كزبر تراب القاع بحيث الصخرة من القاع تتبرى زينب بالسبي تحاكب على السجاد تسولف للمصاب ورايدة صبره لو ما هالسهم شاحسة صاير شار عبد الله أخوك من قطع نحره العطش ما يستحي حط عقله ويا قماط السهم مو فضة مدر الجابة للشذرة العطش ما يستحي حط عقله ويا قماط السهم مو فضة مدر الجابة للشذرة ولو ما هالسهم شاحسة صاير شاب عبد الله أخوك من قطع نحر من قطع نحرة راحوا بالسبي بس شنهم الآيات وآخر آية طفلة وخلصت السفرة وجو لديارهم وأم البنين تنوح الولدها الأربعة ما حركت شعره بس الناع لما جاء طار حسين عاشت لوعة البسمار والعصر السلام عليكم.